خليه يقعد هيك. تستريح هنا. لا لا، خليني قاعد هنا. بنتك، لا لا، خليني هنا. بنتك اخذتهن؟ اخذوهن، دا يحسبوهن يعطونها، طبوا بالقبه وانا قاعدة بالغرفة وحدي. ايه. قاعدة بالغرفه، طلعوا وقالوا احنا راح نسافر. يما وين؟ هي ما قالوا لي، بس بنتها الصغيرة جت قالت لي. اويلي. قالت لي بيبي راح نسافر. وين؟ هي بنتك شو اسمها؟ نعم. شو اسمها بنتك؟ رسل. رسل، بس هي رسل عندك؟ اي. بس رسل. اي. اخذوها، اخذوا الفلوس وطابوا. ايش قد الفلوس؟ ايش قد قيمتها؟ على اساس هو 600 متر، بعت 150، بقت 450. الظروف هاي صارت مو زينة، رخص الملوك، اخذوه ب 100 جوارينا. زين. هم غلطت، 100 واحد بيع ب 100. اي شلون يا حجي؟ ولوني ولي. زين. اخذوا هالفلوس. زين. وهم قعدوا بالغرفة. وما حد يزورك هسه هنا نهائيا؟ لا. خابرني بالشهر مرة، تقول 20 يوم، وهسه صار شهرين ما مخابرتني. زين، هي منو زوجها حربها؟ اي. شو اسمه زوجها؟ عمار. عمار ايش؟ خلي يعني هيك نماذج لازم ينفضحون بالاعلام، وسواء بنتك سواء زوجها سواء كذا، لانه يعني هذول مجرمين بحق الانسانية، ولانه الام يعني كل الاخلاق والديانات والرسل والكذا تاكد على موضوع الام. انت ايش قد داريتيها؟ ايش قد وصلتيها؟ ايش قد تعبتي عليها؟ بيت اخويا رحت. ايه. المغرب من طلعتني. طلعنا حنطلع، قعدتني طلعتني بالباب. قعدت في الباب من الظهر للأربعة أنا برا. نعم. نزلت وحدة من فوق قالت إن شاء الله ليش قاعدة برا؟ قلت لها إن شاء الله ليش راح عندها شغلة وراح يسافرون وأنا. قالت وهنا ربت ايش؟ قلت لها اي. يوم التمنين قلت لها البيت فلان معروفين من احنا يعني عشيرتنا. نعم نعم. امشي عيني عدي فوق الطابق الثالث، قلت لها ما اقدر اصعد عيني. ابنها وياها قال لها خل اخذ لك تاكسي خل اروح البيت، قلت لها بدي اروح البيت اخوي، بيت اخوي من عندي اخ واحد هم طاف عمره. اي. واولاده ما يجون يزوروك؟ لا ما عندهم، واحد بالخارج وواحد سقط مريض بالبيت. زين. يخابروني كل فترة. زين. اريدك تبعيني هنا وتقولي لها الرسل، شو تقولي لها لبنتك؟ شو تقولي لها؟ اقول لها ليش ذبيتيني يمه هنا أنا وسقطتيني سقطت. ايه. اقدر اروح على المطبخ ما اقدر، اقدر اقوم من الحمام اسبح ما اقدر، يعني ربيتيش وتعبت عليك. عليها هنا حجي، اي. إيه. هاي هنا. إيه. وتالي ما تالي يعني ذبيتيني هالذب انا هنا، لا اقدر امشي، لا اقدر اطلع، لا اقدر اطلب، فلوس ما عندي، عندي فلوس سووا لي رعاية والله جوارين خطيرات. إيه. رعاية.